السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم جميعا؟ الثمن مقابل أن نتطور ونتحضر هو ثمن غال جدا ندفعه من ديننا وثقافتنا، بل بخسارتهما والتجرد منهما. هذه مقولة يناشد بها المطالبون بالتحضر والتطور بوعي أو بلا وعي. ما مدى صحة هذا الكلام؟ يلا نبلش. صراحة هو ما دفعني أن أتكلم بهذا الموضوع وأتي بهذا الاستنتاج هو وفاة أحد المحاربات للدين الإسلامي في الوطن العربي. هي مرأة ولدت مسلمة، قضت حياتها تناضل وبذلت كل ما بوسعها من أجل أن تحارب الدين الإسلامي. فعندما توفيت هذا طبعا أحدث جدلا كبيرا، لأنه في بعض الناس وليس بعض، كانت الماجورتي أو الأغلبية كلهم وكأنهم ارتحنا منها والحمد لله، والآن ستقابل ربها وسترى ما سيحدث لها إلى آخره. ولكن بعض الناس الآخرين وهم من يعتبرون نفسهم المتحضرين والمتطورين والداعين إلى التحضر والتطور يقولون لك لا، هذه رأيها، هذه حريتها، أنتم لماذا منزعجون من كلامها، لماذا منزعجون منها؟ وبدأت هذه البلبلة إلى آخره. الناس لديها إشكالية في فهم معنى أن تكون open-minded، معنى أن تكون developed, civilized، هذه الانفتاح، التطور، وأن تكون إنسان حضاري. لديهم إشكال كبير في فهم هذا المفهوم وفي فهم كيف نصل إلى هذا المستوى أو إلى هذا الشيء. فإذا أنا أردت أن أكون إنسان متحضر متطور منفتح عقلياً، فيجب علي أن أتقبل الآراء جميعها وأحترمها. الآن كل الدول العظيمة بنت حضارتها وعظمتها وتطورها على هذه الفكرة. هذا كلام غير صحيح وغير واقعي. فلا يوجد علاقة بين الانفتاح العقلي وبين التطور الاقتصادي. لا يعني أبداً أن تتطور الدولة اقتصادياً وتنهض حضارياً أن تنفتح وتتقبل جميع الآراء وتتخلى عن دينها وعاداتها وتقاليدها. اليابان مثلاً، وهي أكبر مثال، لا زالوا متمسكين أشد التمسك بعاداتهم وتقاليدهم. حتى الصين من الدول العظيمة ليست منفتحة على الإطلاق، بل هي دولة شيوعية. أمريكا لم تبني قوتها ولم تبني تطورها على الانفتاح، عنصريون بشكل كبير. والآن هذا ممكن صار معروف أكثر للناس بعد الأحداث اللي صارت في أمريكا. ففكرة أنه أكون أنا إنسان منفتح لحتى يصير في بلدنا تطور وازدهار، هذا لا يوجد هناك علاقة. ممكن أنه القائد يكون منفتح في رؤيته للأمور، يجب أن يكون عنده بعد نظرة مثلا، أو المواطن عنده بعد نظر. لكن هذا الانفتاح اللي أنتم بتحكوا عنه، هذا ليس انفتاح، هذه تبعية. وأنتم بهذه الطريقة لن تنفتحوا على أي شيء، بل ستصبحوا copy paste. إنه إحنا نتبعهم ونعمل كل شغلة بيعملوها copy paste لحد نتطور ونصل للقمر. مين حكى لك إنهم أصلاً وصلوا للقمر؟ حتى هاي المعلومة في كثير ناس بيشككوا فيها. زي ما حكى النبي صلى الله عليه وسلم: حتى لو دخلوا جحر ضب لاتبعتموهم. ومثل ما قال دكتور إياد قنيبي: أتريدون أن تكونوا أمساخاً فكرية مهزومة نفسياً؟ هذه العبارة تمثل المطالبين بالانفتاح والتطور والتحضر بفهمهم السطحي لهذا المفهوم. فلا يعني لكي نتطور أو نتحضر أو نصبح منفتحين عقلياً أن نتقبل جميع الأفكار ونحترم جميع الآراء، بل بالعكس يجب أن نكون انتقائيين جداً، خاصة بما يتناسب مع تعاليم إسلامنا. لأنه صراحة العادات والتقاليد ممكن أن تتغير، وبالعكس الشيء الذي يردعنا من التقدم وليس ديننا وليس الإسلام، بل عاداتنا وتقاليدنا. فإذا بتلاحظوا مثلا من أكبر المشكلات بتواجه الناس أنه مثلا التفرقة بين الرجل والمرأة، وكيف أن الرجل له صلاحيات ليست للمرأة، ومسامحة على الأخطاء بعكس المرأة إذا فعلت أي شيء فهي مصيبة. هذا ليس من الدين. من أين جاء هذا؟ من عاداتنا وتقاليدنا. ففعليا يجب أن نحارب بعض العادات والتقاليد وأن نغيرها، ولكن إسلامنا لا يمكن أن نتقدم بدون الإسلام. فالنبي صلى الله عليه وسلم عندما جاء حارب كثير من عادات الجاهلية. والجاهلية ركزوا على هذا الاسم، الجاهلية اسم مأخوذ من وضعهم الذي كانوا يعيشون فيه من الجهل. غير المجتمع تغيير كبير، تغيير إصلاحي كبير، كان عن طريق الإسلام. الإسلام لم يهدم حضارة قط، ولم يؤخر أي حضارة أو أي تطور، بل بالعكس. عندما ترك المسلمون الإسلام وحاولوا اللجوء إلى مصادر أخرى أو يتعلقوا بمصادر أخرى، هذا حالنا الآن. نحاول أن نتشبث بثوب أي
يعني متطور أو منفتح لحتى نتطور معه. يعني هذا شيء محزن ومأساوي. أنا ليش حاولت أربط بين مفهوم التطور وبين مفهوم الإسلام؟ لأنه دائما الصورة النمطية على الإنسان الأوبن مايندد مش هون يعني بس open minded من كل شيء، انتوا فاهمين علي؟ فهم بيفكروا خلص طالما أنا open everything فأنا راح أكون open minded وراح أتطور وراح أتحضر. لا يوجد أي علاقة. هذه الصورة النمطية يعني سببها شغلتين. أول نقطة الصورة النمطية عن الانفتاح العقلي، يعني أنه حتى أنا أكون إنسان منفتح عقلي زي ما حكيت لكم لازم أكون American style. والنقطة الثانية أنه في مجموعة يعني في فترة من الزمن من المسلمين شوهوا صورة الإسلام بتزمتهم وتشددهم وخنقهم خاصة للمرأة. كأنهم بيحكوا، حتى مش كأنهم، وهم بيحكوا إنه إحنا ما إلنا الحياة الدنيا مش إلنا، إحنا بس إلنا الآخرة. ليش؟ أنت بالعكس أنت وجودك بالأرض علشان تعمرها، يعني مستخلف في الأرض، مسؤول عن هذه الأرض. لا يوجد أي تعارض بين إنك تكون إنسان مسلم، إنسان ملتزم بدينك كامل، أوكي، مش ناقص منه شيء، عادي، أنا محجبة عادي، وإنسان منفتح عقليا، ما في أي تعارض. وأيضاً كمان يعني حتى تكون إنسان منفتح لا يجب أن تتقبل جميع الآراء وتحترم أنا لا أحترم جميع الآراء ولا أتقبل جميع الآراء، بل أنا أمحصها زي ما بيحكوا. الأفكار هي التي تخضع لي، وأنا لا أخضع لأفكار ولا أخضع لآراء أي أحد. أنا لست مجبورة بأن أتفق مع أي أحد، بل أنا أختار الأفكار وأخضعها لما تناسب ديني وحياتي وأسلوب حياتي أنا، وليس أسلوب الأمريكان ستايل. وإذا جاء شخص بأفكار مختلفة عني وليست فقط مختلفة، بالنسبة لي تعتبر خاطئة أو خطأ فادح جدا، فيحق لي انتقادها ويحق لي ألا أحترم هذا الشخص. وأنا لما أحكي لا أحترمه راح الناس تحكي أوه ماي جاد أنت ما بتحترمي، at least respect him، at least respect her، على الأقل ما فيها الاحترام. مهما كان الإنسان الذي أمامك مخطئ فأنت لا يحق لك أن تعتدي عليه جسديا أو بألفاظ يعني نابية. هذه يعني خذها قاعدة. مفهوم إنه أنا أحترم شخص رغم آراءه الخاطئة هذا مفهوم متناقض جدا، خاصة يعني إذا كان شخص مثل هذه الذي توفت، لا أريد أن أذكر اسمها، هذه العربية المحاربة لدين، كيف لي أن أحترم؟ يعني كيف يعني أريد أن أفصل بين أفكارها وبين الهدف النبيل الذي تعيش حياتها من أجله وبين شخصيتها؟ كيف؟ مفهوم والله أنا ضد أفكارها لكني أحترمه، هذا مفهوم يعني يكون ليس مع جميع الناس. مثل هذه المرأة كيف لي أن أحترمها يعني؟ يعني be realistic guys، يعني كيف أنا سأحترمها وهي لم تحترم إسلامي ولم تحترم الله سبحانه وتعالى؟ كيف لي أن أحترمها؟ وأنا لما أحكي لا أحترمها لا يعني أني يحق لي مثلا أشتمها كشخصيا كشخص، لا يحق لك، حتى في الإسلام لا يحق لك مهما كان الشخص اللي أمامك سيء لا يحق لك أن تعتدي بيدك أو أن تعتدي بلسانك، لكن أن أحترمها يعني والله هذا منافي للواقع، لا يمكن أن أحترمها. فقبل أن تتبنوا أي مفهوم في هذه الحياة حاولوا تشوفوا أبعاد المفهوم، وهل هو فهمكم لهذا المفهوم فهم صحيح ولا فهم يعني مستورد. وهاي كانت نهاية الفيديو، إن شاء الله تكونوا استمتعتوا معي، وإن شاء الله تكونوا فهمتوا قصدي واستفدتوا مني ولو شغلة بسيطة. حتى أشوفكم المرة الجاية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.